guys, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo في ma chaîne YouTube فاتي officiel. اللي ما اشترك في القناة شنو كتسناو؟ اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش هكا كتوصلكم نوتيفيكاسيون او لا اشعار باني حطيت فيديو جديد. وما تنساونيش من لي لايك ديالكم، تعاليقكم لتحت، المواضيع اللي بغيتوني نطرق ليها في الفيديوهات المقبلة ان شاء الله. ندوزو للفيديو. بون، اليوم غادي نتكلموا على كيفاش نتعاملوا مع النقد او لا كيفاش نتعاملوا مع الانسان اللي كينتقدك. قبل ما نشوفوا كيفاش غادي نتعاملوا مع الانسان اللي كينتقدك، اجيو نشوفوا شنو هي الانواع ديال هاد الانتقادات اللي كتقدر تعرض ليها. بون، تقدر تعرض للانتقاد من شخص فعلا باغي لك الخير، باغي يشوفك واصل، باغي انك تقدم في حياتك، في العمل ديالك او لا في طريقتك، فبالتالي كيقدم لك هذا النقد. وكاين ناس اللي تقدر تنتقدك من واحد المصدر اللي هو سلبي، يعني بالعكس باغي يشوفك في واحد البلاصه اللي خايبه، باغي يشوفك ما واصلش، باغي يشوف فيك بزاف ديال الحوايج خايبين. وكاين اللي كينتقدك لان داكشي اللي كدير هو تمنى يديرو، لانه هو ما قدرش انه يديرو، فكيضرو خاطرو وكيبغي يوقفك على المسار ديالك. وكاين انتقاد ديال الناس غير كتهضر، كاين ناس تعودات انها تنتقد، هذه بيضه مالها ما تكون كحله، هذه زرقاء كون غير كانت حمراء يكون حسن. عندهم هاد الطريقه في التعامل. طبعا انت كيفاش غتعرف شنو هي النيه اللي من مورا داك الانتقاد اللي انت تعرضتي ليه؟ ما يمكنش، مع الاسف ما يمكنش ليك تعرف النيه اللي من مورا داك الانتقاد، لان النيات ما كيعلم بها الا الله عز وجل. ما يمكنش ليك تعرف النوايا ديال الانسان، يعني الداخل لوفون ديال الانسان ربي سبحانه هو اللي كيعرف. فاذا كيفاش غتقدر تتعامل؟ كنتعاملوا بواحد المبدا ديال حسن النيه حتى يثبت العكس. وحسن النيه بالنسبه لنفسك انت، تاخذ هذاك الانتقاد وتجلس مع راسك. اولا، واش الا تبعت هذه الفكره واش تزيد بيا للقدام ولا ترجع بيا اللور؟ بحال شي واحد الا كتشاور معاه، ملي كتشاور مع شي حد ماشي بالضروره دير داكشي اللي هو كيقول لك، ولكن كتسمع لهذا والاخر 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 وكتقرر. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه هي انك كتستاشر مع ناس اخرين، مع ناس اللي يكونوا ذو خبره. فواخا يجيك الانتقاد من شي شخص ماشي بالضروره انه تكون نصيحه في حد ذاتها، وانما تقدر تكون فعلا كترد بك اللور. الحاجه الثالثه اللي مهمه بزاف هي انك تشتغل على تقديرك الذاتي باش تعامل مع هاد الانتقادات على انها اراء تخص الاخرين. واحد يقدر مثلا باغ اكزومبل، واحد يقدر يقول لي النواغ جاك زوين، وواحد يقول لي النواغ جاك خايب، يعني هذا عزيز عليه النواغ والاخر ما عزيزش عليه. فنشوف انا شنو عزيز عليا، انا شنو كنبغي. كل ما رفعنا من التقدير الذاتي ديالنا، كل ما رفعنا من قناعاتنا، كل ما وضحنا اهدافنا، كل ما وضحنا داكشي اللي حنا كنبغيو ومقتنعين بذاتنا، كل ما كان تعاملنا مع الانتقاد سليم جدا. لاننا بما اننا ما كنعرفوش نية الاخرين، فما عمرك تقدر توقف شي شخص يجي يقول لك واحد الكلمة. اذا فين كيكون العمل؟ كيكون العمل والاشتغال داخلي. انا كيفاش كنتعامل مع النقد؟ وإلا وصلتكم هذه الرسالة فكونوا متأكدين أنكم محتاجين لهذه الكلمات، فما تنسوش أنكم تبارطاجيو هذا الفيديو مع الناس اللي ما عارفينش كيفاش يتعاملوا مع النقد، الناس اللي حايرين، الناس اللي واخا كيتشاوروا مع بزاف ديال الناس ما عارفينش كيفاش يتصرفوا، شنو يديروا، فين يمشيو. فبارطاجيو هذا الفيديو لكي تعم الفائدة
ومرحبا بكم مرة أخرى. شكرا لكم بزاف على حسن المتابعة. إلى اللقاء، نتلاقاو في فيديو جديد.